عندي عم ببوردوا قلبهم. ليه؟ لأن ما عندك زلمة يعبرك الجو. ليش شو نعمل؟ عم نضحك عليكي مبسوطين بمنظر. يلا يلا آخر وحدة، آخر وحدة شباب، آخر وحدة. يلا شباب آخر وحدة. بعد واحد بعد واحد بعد واحد 400 علاد، ما في وحدة بعد. يلا يلا بعد وحدة بعد وحدة بعد وحدة، آخر وحدة آخر وحدة يا شباب. شكرا يا بلال. يلا حبايبي يلا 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 ضرب 3 يا شباب، ضرب 3 ضرب 3. هي هيك وهيك ما حدا معبر على الضرب 3. ضرب 2 ضرب 1 ولا 0. ما حدا معبرة كل الوقت. تريبل يا شباب، تريبل سكور على التريبل. يلا وليه وطيلي راسي. يلا يلا يلا. وين اللي عندك؟ وين سكورك؟ بالزاوية بعده بالزاوية بعده. ما حدا شارك من الأرض، ما حدا شارك من أرضك بعد. ليش يا حبيبتي ما حدا شارك؟ ليش شو صار بالكهرباء؟ ليه ما في كهرباء عندي؟ يلا حبايبي يلا حبايبي، تريبل ما يروح. ما توقفوا تكبير.